أهلا بكم محبتي في هذه الحلقة 290 من برنامجكم لحظات قرآنية، ونناقش أسطورة السلف الصالح في حلقتين. هذه الحلقة الأولى ونتعرض فيها لكلمة السلف. كلمة سلف من حيث اللفظ جاءت في القرآن الكريم وصفا لفرعون وقومه حين أغرقهم الله وعاقبهم بظلمهم، فقال سبحانه وتعالى: فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. لا 56 من سورة الزخرف. يعني فرعون سلف، هو السلف الصالح لكل المستبدين والظالمين والكافرين والبغاة الذين جاءوا بعده، والذين يسيرون على دأبه، يعني على طريقه وعلى سنته وعلى دينه. وده اللي ربنا قاله وكرره مرتين ثلاثة في سورتي آل عمران والأنفال: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا ولكم وقود النار كدأب الذين كفروا. يعني الذين كفروا بعد، يعني القرآن هنا بيتحدث بقى في عهد النبي وما سيأتي بعده من عهود إلى قيام الساعة. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم، فرعون كانت له أموال، ولا أولادهم من الله شيئا ولكم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. ده سورة آل عمران 10 و11. في سورة الأنفال يقول سبحانه وتعالى عن الكافرين: كداب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. دي الآية 52. الآية 54: كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إذا فرعون هو السلف، ومن جاء بعده يسير على دأبه. مش لازم يكون اسمه فرعون، ومش لازم يكون في نبي اسمه موسى وهارون، لا، هو أهم شيء إن هو يسلك نفس الدأب ونفس الطريق، أنه يكون مستبدا، أنه يقدس غير الله، أنه يكفر بآيات الله، أنه يحارب الله جل وعلا ورسوله أي كتابه. إذا هنا بقى كلمة السلف إن هو فرعون، ده المعنى اللفظي لكلمة سلف: فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. فرعون هو السلف بتاع الناس الكافرين، وهو لغاية دلوقتي فعلا السلف بتاع المحمديين، وكان هو السلف بتاع الجماعة بتوع قريش. ليه بقى؟ لأن الله سبحانه وتعالى كان يرسل جل وعلا الإسلام برسالة سماوية، برسالة من عنده جل وعلا: لا إله إلا الله، ويأتي الرسول إلى آخره. يؤمن به أقلية، تكفر الأكثرية، يهلك الله أولئك القوم الضالين وينجي الله النبي والمؤمنين. وبين بعد كده يرجع نفس الكفر تاني بأشكال أخرى إلى آخره، بأسماء أخرى، بأسماء آلهة أخرى إلى آخره. بتتكرر القصة لغاية لما القرآن الكريم نزل، يعني الكتاب الخاتم إلى قيام الساعة. بعد كل نبي يأتي البغي على الكتاب السماوي، يأتي البغي على العلم الإلهي اللي هو الكتاب السماوي، اللي هو الوحي الذي نزل على النبي ونزل بالإسلام. عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى يقول في الآية 18 من سورة آل عمران: إن الدين عند الله الإسلام. يعني قبلها شهد الله الآية 18: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم والقائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ده تلخيص الإسلام، تلخيص كل الرسالات. بعد كده قال: إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف هذا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم، اللي هو الرسالة السماوية، بغيا بينهم، بغيا على هذا العلم. البغي ده اللي هو الاعتداء بيبقى متمسك بالثوابت، الثوابت اللي هي تقديس البشر والحجر. يقول دي الثوابت بتاعتنا، ده ما وجدنا عليه اباءنا. فمن هنا بقى قريش واذا قالوا اتبعوا ما انزل الله قالوا بل اتبعوا ما الفينا عليه اباءنا، يعني الاسلاف. وبعدين واذا قالوا اتبعوا ما انزل الله قالوا بل اتبعوا ما وجدنا عليه اباءنا.
ويوم القيامة بل قالوا إن وجدنا لا مؤاخذة ربنا سبحانه وتعالى يجعلها قاعدة سارية في كل عصر. يقول لك عن قريش بل قالوا إن وجدنا آباءنا على أمة وإن على آثارهم مهتدون. على أمة، شوف خلي بالك أمة هنا، يعني يقول لك أجمعت الأمة، بل قالوا إن وجدنا آباءنا على أمة وإن على آثارهم مهتدون. فربنا سبحانه وتعالى يجعلها قاعدة، يقول لك وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قارة من نذير إلا قال مترفوها إن وجدنا آباءنا على أمة وإن على آثارهم مقتدون. إذا بقى ما وجدنا عليه آباءنا ده هو عبادة السلف، عبادة الأسلاف، وهي ضد الإسلام. أهلا بكم أحبتي في هذا البرنامج وفي هذه القناة وفي موقع أهل القرآن وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور، وعليكم السلام.